نحيد له mute. انت ماشي راجل دير الدار. انت تشد الفلوس تمشي تشرب بها الشراب وتمشي دير بها الغبرة وانا نجمعها ونشريها لك. ها ايوا شرب بها، شرب وشيت. شرب هكاك شرب. انت واقيلا بغيتي شي فلوس ندير بها داكشي اللي كدير بها. وما انت. نكسبش العاطفة وما نكونش استغلالي. ايوا انت اكبر استغلال. هاد الانسان عرفتي شحال من مرة استغليتيها ودرتي بها اشهار. ايوا ومن بعد دير بحالي ما كتعرفش. ما نديرش بحالك. دير بحالي ما غتعرفش، انت كتعرف غير تشرب دابا هضره بزاف وتشم الغبرة والقرقوبي. قولها للناس. انا راه واعر عليك. قول باش واعر عليا؟ الاستغلال. بالاستغلال وعايش احسن منكم مرضي الوالدين باش وربي كيبغيني ومسهل عليا. راه سامحه في كلش، راه سامحه في اسامة وبادر، سامحه في كلش. بسبابك بسبابك تسمينا جايين بسبابك. شكون اللي شتتنا؟ كنا مجموعة، انت اللي كتشتتنا. انا؟ بسبابك. وعلاش مجموعة معاهم انا وانت عندك دار ب 36 مليون ومفرشه؟ بصحتي. نحشي حداها. خليتها خاوية كنبغي نرتاح فيها بصحتي. دابا شوفوا انا كنشرب اخوتي، دعموا راه. بالصحة والراحتي، الله يزيدني. هذيك الفلوس انا اللي كنشد شريت بها الديور الطوموبيلات وخاطب بها اللي كتقول نتايا. شنو كنتي كتقول؟ انت كتشدها كتشري تشرب بها وتشرب بها الغبرة. فين اللي احسن؟ تشري بها الدار ولا تشرب بها الغبرة؟ وانت انتم طلعتوا كتهضروا على هذا الشيء وتهضروا عليه. شكون هضر عليك؟ كنهضروا غير الحق، ما كنقولوش. تسمحي لنا، الله يسهل عليك. الله يخلصنا الله، كنقولوا الحق، كندعيو معاك، كنقولوا الحق. علاش كنهضروا فيه؟ انا كنهضر، انت اللي كتهضر، انت اللي خايف، انت اللي فمك. انا كنهضر عليك في الواقع. انت بودينا. انا داكشي اللي كيقولوا لك، شوفي داكشي اللي كتسمعوا بودني وانا بودينا. كتسمعي الناس والناس باغي انت كتسمعي الناس. انا كنسمعك بودني وكنسمع الناس باغيين ما راه شوف حيديني انا، ما كاينش اللي بغى يشوفك مزيانه بعد. وانت يا اسيدي لا يبغيني حتى واحد يشوفني مزيانه، عطيني غير الراحة غير انت. هذه اول حاجة. باش نقول لك اللي كاينه هدى، انا بعدا نبغي لك خير وسير الله يسهل، سير الله يسهل عليك. مزيان. انا نبغي الخير لراسي انا، واخا ما يبغي لي حتى واحد نبغي لراسي. هضروا عليا، قولوا خصو يتعالج، قولوا كيشرب، قولوا كيضربني، قولوا كيهضر مع الناس وتسنسي الناس. كنشوفوا كاع داك الشيء. راه كيهضر، راه كنت كنتفرج بغيت تطلع ما بغيتوش تطلعوني. شوف اسمعني اسمعني اسمعني، انا هادشي غنسالي. اسمعني نقول لك. شنو تقولي لي؟ شنو تقولي لي؟ تعرف شنو تقولي لي؟ انا انت كتهضر عليا في الواقع وفي المواقع كتسمعني عليا. انا كنهضر عليك في الواقع كتسمعي الناس. ما كتبقاش عليهم، ما عندي حتى واحد، ما درتيش live كتبكي البارح وكتقول ما عندي حتى واحد باش يسمع فيا. لقيت شي واحد وكلشي. وعلاش انا؟